عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بيكم في حلقة النهاردة احنا هنتكلم فيها عن تسمية المركبات العضوية. Nomenclature of Organic Compounds. Nomenclature of Organic Compounds، تسمية المركبات العضوية، هو توبيك من اهم التوبكس اللي بيدرسها اي طالب بيدرس Organic Chemistry، بيدرس كيمياء عضوية، لان هي الاساس، هي الاسينشال، هي البيز اللي انا بشتغل عليه وببني عليه اي دراسة في الاورجانيك كيمستري. في البداية نحب نتكلم مع بعض عن الاورجانيك كيمستري كومباوندز. الاورجانيك كيمستري كومباوندز، المركبات العضوية، هي مركبات لازم تحتوي داخلها على ذرة الكربون. يعني الاساسي بالنسبة لي هو وجود ذرة الكربون في اي مركب من مركبات الاورجانيك كيمستري، لان ذرة الكربون هي ذرة ليها يونيك ستراكشر، ليها تركيب منفرد عن اي ذرة اخرى. ذرة الكربون تقدر تكون 3 انواع من الروابط، تقدر تكون روابط احادية، تقدر تكون روابط ثنائية، تقدر تكون روابط ثلاثية، السنجل كوفالنت كومباوندز والدبل كوفالنت كومباوندز والتريبل كوفالنت كومباوندز. بالاضافة الى ان ذرات الكربون تقدر ترتبط مع بعضيها عشان تكون تشين، سواء ستريت تشين او سايكليك تشين كومباوندز. بالاضافه الى ان الكومباوندز اللي بتحتوي على ذره الكربون هي كومباوندز ليها استابيليتي، ليها ثيرمال استابيليتي، ليها استابيليتي حراريه. بالتالي فالاورجانيك كومباوندز هي مركبات معينه اخذت برانش مهم جدا من الكيمستري برانشز. المركبات العضويه في البدايه اعتقد ان كل المركبات العضويه مرتبطه ارتباط تام بالنظريه الحيويه الفيتاليتي، لحين ما اكتشف العالم فوغلر ان المركبات العضويه احنا بنقدر نحضرها في المعمل، لما نجح ان هو يحضر مركب اليوريا من مركب سيانات الامونيا. في هذا الوقت بدأ انطلاق تحضير عدد مهول من المركبات العضويه، وبدأنا في تحضير الاورجانيك كومباوندز according to ال system of preparation in lab، تبعا لطرق التحضير المعتمده في المعمل. بناء على تحضير عدد وكم كبير من المركبات العضوية، أصبح عندي مركبات عضوية more than 10 مليون compounds. بناء على great number of compounds، العدد الهائل من المركبات العضوية، أصبح impossible إن أنا أستخدم الكومن نيم. أصبح من المستحيل إن أنا أسمي المركبات العضوية بالكومن نيم. الكومن نيم هو اسم بيعتمد على source of compound، أصل الكومباوند أو الديسكفري اوف كومباوند، اكتشاف الكومباوند. بالتالي اعتمد كل العلماء على International System of Nomenclature، نظام دولي من أنظمة التسمية، وهو الأيوباك سيستم. الأيوباك سيستم هو International Union of Pure and Applied Chemistry International System of Nomenclature، نظام دولي لتسمية المركبات العضوية. بمعنى إن أي كيمست، أي كيميائي around the world, all over the world will name the organic compound in the same name. كل الكيمستس الموجودين في العالم كله هيبتدي يسمي المركبات العضوية بنفس الاسم، لأننا كلنا شغالين تبعا للرولز. الرولز دي محددها الانترناشونال سيستم والانترناشونال يونيون اوف بيور اند ابلايد كيمستري. طيب أنا دلوقتي يهمني بعد الكلام ده كله، يهمني الستبس اللي بعمل بيها نومنكليتشر، خطوات تسمية المركبات العضوية. ازاي اعمل نومنكليتشر؟ ازاي اسمي المركب العضوي؟ ركز معايا من اول الفيرست ستيب، لان الكلام ده مهم جدا. الفيرست ستيب in nomenclature determine البيرنت تشين او الستيم. البيرنت تشين او الستيم is the longest carbon chain. longest carbon continuous chain هي أطول سلسلة كربون متصل. يبقى الفيرست ستيب وأهم ستيب بالنسبة لي إنك تعرف إزاي تحدد longest continuous carbon chain. number of carbon atom is the root name، هو أصل اسم الكومباوند. ذرة كربون ميث 2 إيث 3 بروب 4 بيوت 5 بنت 6 هيكس 7 هبت 8 اوكت 9 نون 10 ديك. ميث إيث
prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dic. The longest continuous carbon chain in the compound. Now we will try to name and find the longest continuous carbon chain in some compounds. هنحاول مع بعض نعرف أطول سلسلة كربون في المركبات الموجودة قدامنا. نمشي مع بعض step by step. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5. لا، اللونجست كاربون تشين بالنسبة لي هي اللي فيها 7 كاربون اتومز: ميث، ايث، بروب، بيوت، بنت، هيكس، هبت. في another choice 1 2 3 4 5 6 7. يبقى سواء ال straight chain أو ال curved chain is accepted for me. heptane and also the same. The next compound 1 2 3 4 5 6. meth, eth, prop, but, pent, hex, hexane. And we have also branch. It is the longest carbon chain. Example number 3: meth, eth, prop, but. 4 carbon atoms. It is the longest continuous carbon chain. The next example 1 2 3 4 5 6 7. Accepted. 1 2 3 4 5 6 7 8. octane. meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, octane. It is the longest carbon chain with 2 substitution, with 2 branches, with 2 guests. الكومباوند اللي بعده 1 2 3 4 5. ده التشويس الموجود عندي. في اختيار تاني 1 2 3 4. No, the straight chain is the longest carbon chain. 1 2 3 4 butane. 1 2 3 4. It is the same butane. 1 2 3 لا, not accepted. يبقى دي longest carbon chain أو straight chain. الاتنين هم the longest carbon chain. الكومباوند الأخير 1 2 3 4 butene. ده هو longest carbon chain عندي. هي اللي chain دي longest carbon chain اللي موجودة عندي في البيوتين. يبقى أنا كده الفيرست ستيب وأهم ستيب إن أنا أحدد longest continuous carbon chain، أطول سلسلة كربون متصلة. الخطوة اللي بعدها السكند ستيب إني أحدد السفكس نيم. السفكس نيم is the family name. الفانكشنال جروب نيم. بالنسبة لي أنا شايفة إن السفكس نيم هو اسم العيلة. اسم العيلة دايما بيكون في اسم كل واحد مننا في آخر اسم من اسمه. عشان كده الفاميلي نيم أو الفانكشنال نيم برضو هو الفاميلي نيم، هو آخر اسم في اسم العيلة. For example محمد، أحمد، حسان، عبد الجبار. عبد الجبار هو الفاميلي نيم، هو الفانكشنال جروب نيم، هو الكلاس نيم. أنا عندي أكتر من كلاس في الأورجانيك كيمستري. المفروض إن أنت بتعرف الستراكشر بتاع كل كلاس منهم والأيوباك سفكس، يعني آخر مقطع بتحطه في اسم الكومباوند بعد الروت نيم. الروت نيم اللي احنا مخلصين اسمها ميث، ايث، بروب، بيوت، بنت، هيكس، هبت، اوكت، نون، ديك. اوكي طيب، اول حاجه عندي في الفاميلي نيمز هو سي سنجل بوند سي. اي كومباوند فيه كل الكربون اتومز مرتبطه مع بعض بسنجل كوفالنت بوند برابطه احاديه تساهميه بقول عليه الكان كومباوند. والسفكس عندي كلمه ان. الكينز سي دبل بوند سي والسفكس اين. الكاين سي تريبل بوند سي سفكس اين. الكحولز او اتش والسفكس او ال.
aldehyde suffix CHO C double bond O single bond H and suffix is L. Aldehyde suffix is L. Ketones carbonyl group C double bond O suffix on. Nitriles C triple bond N and suffix is nitrile. Carboxylic acid COOH C double bond O single bond O H and suffix is oic acid. Carboxylate ion or ester C double bond O and suffix oate. Ester C double bond O and R means alkyl group. R means alkyl. Alkyl group we will explain it in the same video هنشرحها دلوقتي حالا. والsuffix بتاعي oate. amines in H2 والsuffix amine. amides C double bond O in H2 suffix amide. دوت second step in naming of family name أو functional group name أو suffix name. في information صغيرة كده أنا أحب إن أنت تاخد بالك منها. في حاجة اسمها priority of naming functional groups، يعني الأولوية في تسمية functional groups في الأورجانيك compounds. عندي أكتر من class في الأورجانيك compounds والsuffix name والprefix name. هتلاقي إن أعلى جروب عندي في البريوريتي هي الكاربوكسيليك أسيد، بعديها الإسترز، الأمايد، النيترايلز، الألدهيدز، كيتونز، الكحولز وهكذا. أعلى جروب في البريوريتي هي الجروب اللي لازم تكون السفكس نيم، هي الفاميلي نيم. لو اتوجد عندي if we have more than one functional group، لو عندي أكتر من functional group، خد بالك الأعلى في البريوريتي الهايست في البريوريتي will be the suffix name will be the parent name، واللو في البريوريتي القليل في البريوريتي بالنسبة لي هو هيكون البريفكس. Examples: alkyne our suffix is ene like propene CH3 CH double bond CH2. And so alkyne, propyne, benzene, methylbenzene, fluorochloropromo are prefixes only. يبقى البوينت دي take care of it. اوكي. الثيرد ستيب ودي last step بالنسبة لي وهو النيم of prefix. البرانش نيم أو السايد تشين نيم. البرانش نيم is our guest، هو الضيف بتاعي. أي ضيف أنا لازم أكرمه ويكون مكانه في المكان الأول أو في الصف الأول. ده اللي بيحصل عندي في Nomenclature of Organic Compounds، تسمية المركبات العضوية. السفكس عندي بيكون اسمه قبل الروت نيم. لو عندي أكتر من prefix بيكون الريارينجمنت أو ترتيب الإليمنتس ترتيب alphabetically، ترتيب أبجدي. يعني اسم السبستيوشن أو اسم الاستبدال اللي موجودة عندي برتبه على حسب الحروف الأبجدية. اللي اسمه بيبدأ بحرف ال A هيكون قبل اللي اسمه بيبدأ بحرف ال M أو ال N وهكذا. مين البريفكسز أو السبستيوشن اللي ممكن تكون عندي في الأورجانيك كومباوند؟ أنا عندي أكتر من بريفكس: البرومو، كلورو، فلورو، هيدروكسي، أوكسو، أمينو، نيترو، بنزايل أو فينايل جروب. الألكايل جروبس، الألكايل جروبس نبدأها بالميثايل، إيثايل، بروبايل، بيوتايل. الميثايل جروبس دي بنقول عليهم الألكايل جروبس. الألكايل جروبس هي مجموعة من الجروبس الجنرال موليكولار فورمولا ليها CnH2n+1. CnH2n+1 معناها إن عندي الميثايل C1H2
2 times 1 equal 2. 2 plus 1 equal 3. So we have CH3, methyl. Second one, C2H. 2 times 2 equal 4 plus 1 equal 5. It is ethyl. Propyl C3H7, butyl C4H9. دي الالكايل جروبس مهمة بالنسبة لي. مهم انك تعرف ازاي بقول اسم الالكايل جروبس وازاي بعرف الاستراكشر بتاعها. نتنقل مع بعض على مجموعة من الاكزامبلز للنومنكليتشر اوف اورجانيك كومباوندز. نمشي مع بعض ستيب باي ستيب في الكومباوندز الموجودة قدامي. أول compound الفيرست step to know the longest continuous carbon chain. 1 2 3 4 5 6. التشويس الثاني 1 2 3 4 5 not accepted. Meth, eth, prop, but, pent, hex. Hex is the root name. Functional group, it is saturated compound. It is alkane. Functional group is Al. The parent name or the family name. Substitution, our guests, we have 2 guests. 1, 2. We have 2 guests. Our guests must have the least number. To have the least number, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So we have 2, 4, 2, 4, di-2-methyl hexane. Second choice. Meth, eth, prop, but, pent, hex, hept. Family name or parent name, alkane, an group. Our substitutions, we have 2 substitutions on carbon atom number 3. We have 2 substitutions in carbon number 3 to give the substitution of our guest عشان ندي الضيف بتاعي the least number. To give our guest the least number 1 2 3 3 C2H5 ethyl 3 C3H7 propyl 3 ethyl 3 propyl heptane. A third question. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. So we have not heptane, we have octane. We have octane. We have octane and we have 2 substitutions. Substitution in carbon atom. This and this carbon atom. So we have 2 substitutions. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6. 2 and 6 dimethyl. Meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct. 2 and 6 dimethyl octane. The next example. Meth, eth, prop, but, butane. And we have substitution in carbon number 2 to methyl butane. Meth, eth, prop, but, pent, hex. Hexane, it's alkane. We have 2 substitutions. We have methyl and ethyl. Our arrangement is alphabetically. So we have 3 ethyl, 2 methyl hexane. Meth, eth, prop, propane. We have 2 substitution on carbon atom number 2. We have 2 and 2 dimethyl propane. Number 7. Meth, eth, prop,
2 methyl propane. The same meth, eth, prop, but, pen, hex, hept. We have 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5 tetramethyl heptane. And the same, we have heptane series 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We have heptane, we have alkane, we have methyl group, and we have 2 ethyl groups. So we have 3 and 3, 1, 2, 3. We have 3 and 3 diethyl 2 methyl heptane. It is the steps of nomenclature of organic compounds. دي خطوات تسمية الأورجانيك compounds. الإكزامبل ده بيوضح لي إن أنا عندي أكتر من functional groups وعندي أكتر من substitution. المفروض أول حاجة بعرفها إن أنا أعرف البرايمري functional group، إن أنا أعرف المين functional group. المين functional group عندي هي الهيدروكسي جروب، الالكحوليك جروب. الالكحوليك جروب هي الفاميلي نيم أو الفانكشنال جروب نيم. So الارينجمنت ترتيب ذرات الكربون عشان يبقى عندي longest continuous carbon chain هي التشين دي 1 2 3 4 5 6 meth, eth, prop, but, pen, hex, hexane. Functional group must have the least number. الفانكشنال جروب المجموعة الفعالة لازم تاخد أقل رقم. عشان تاخد أقل رقم الحل الوحيد في numbering إن أنا أرتب 1 2 3. يبقى hexane 3 all. We still have 2 guests. أنا عندي ضيفين، عندي CH3 وعندي الBr. يبقى الارينجمنت is alphabetically، الترتيب ترتيب أبجدي. 2 برومو، 5 methyl، hexane 3 all. ده هو النيم of compound. في النهاية أتمنى يكون التوبيك بتاع النهاردة توبيك سهل وتفهم بسرعة. أي كويشن في البارت دوا ابعت لي كومنت بيه وإن شاء الله هيكون عندك رد عليه. يا ريت ما ننساش نعمل شير وسبسكرايب للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من زمايلنا، وما تنساش سبسكرايب وتفعل الجرس عشان أي فيديو جديد يوصلك مباشرة. شكرا لكم يا شباب، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.